بيجيكي احسن منه. ابدا، قال لي لا ما بتاخدي، زربني باوضه وقفل علي. كيف زربي؟ حط لي جنزير باجري. كرمال ما اخذ جوز. قال لي ليكي انا ما عندي شيء، لا عندي بيت ولا عندي مأوى اقعد فيه، فكري قبل ما تنزلي من عند أهلي. وقت فكر لي الجنزير من اجري نطيت من الشباك وهربت الساعة 2 بالليل. هربتي معه؟ هربت معه، انا اخطفت. يا الهي. حطيته على العربية ومشيت فيه. انا من زمان بدي اوصل لك وبدي اوصل لرقمك وما فيني عم بوصل لرقمك. رقم مين؟ رقمك انت. ليش؟